بليلة رأس السنة قررت اطلع واشوف الفعاليات، ركز، اشوف الفعاليات مو اشارك بيهن. طلعت ورحت لصديقي محمد وباقر، بعد ما رحت لهم طلعنا نتمشى سوية، وهنا بدأ الخرط. حرفيا جهال المنطقة كلهم شايلين TNT، وبن امك صير قباله، ناس تشمر يمنه، ناس تشمر يسرى، وانت بالنص نفس الكلب. المهم فقررنا ما نصير ضحايا، فرحنا اشترينا TNT. واللي يقول ها زعطوط، حاب اقول لك اذا كضوك جهال المنطقة شايف شو يسوون بيك؟ فلاقانا رجال قال هاي انتو جاي يطقطقون هنا يم بيتنا، فاحنا لبسناه وقلنا اكيد دي الشاقة ما راح يسوون شيء. وطلع مخابر على الدورية مال الشرطة وجونا. هم بالبداية كانوا ما متأكدين وما عاد يسوون شيء، بس باقر شمر TNT بالشارع وظلوا يلحقون بينا، فتفرقنا كل من راح بفرع. تخيل الشرطة سووا؟ لحقوا باقر؟ لا، لحقوني انا ومحمد، يعني حرفيا شرطة كيس. والحمد لله قدرنا ننتهيهم ورجعنا كل من بيته، ومن ذيك الوقت ما طلع بالليل ابد. اسولفونا من هالموضوع. عيد ميلادي يوم 4 الشهر، ماكو عيد ميلاد سعيد؟ لو لا. يلا see you، bye bye.